خبر مفاجئ عن عيد الأضحى بالمغرب. وردنا قبل قليل من الآن خبر مفاجئ وعاجل لكل المغاربة. الكثير من المغاربة لن يعجبه هذا الخبر الجديد الذي وردنا للتو، لكن قبل ما نتعرفوا على التفاصيل الإخبارية اللي ما غتعجبش الكثير من المغاربة، كما العادة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش تتوصلوا بآخر الأخبار المغربية وفيكم بآخر المستجدات الإخبارية المتعلقة بالمملكة المغربية الشريفة، وشكرا لكم. أما عن التفاصيل ديال هذا الخبر الجديد، فبلا شك كلكم كتعرفوا أنه لا يفصلنا إلا 3 أشهر أو أقل عن رمضان الأبرك. وبخصوص هذا الأمر وردنا خبر مفاجئ عن رمضان، أو بالأحرى عن أضحية رمضان أو الخروف أو الحولي، والكثير من المغاربة ما غاديش يعجبوا هذا الخبر الجديد، خصوصا المغاربة الفقراء، وكلنا فقراء إلى الله. في التفاصيل ديال هذا الخبر الجديد اللي كتقول بالحرف الواحد بسبب أو الارتفاع الذي تعرفه اللحوم الحمراء في المملكة تسبب في موجة من الجدل وسط مجموعة من المواطنين الذين أضحوا يتساءلون عن مصير الأسعار التي ستعرفها أضحية عيد الأضحى في الفترة القليلة القادمة، في الوقت الذي أضحى سعر لحم الخروف في الأسواق يتراوح بين 100 درهم و 120 درهما للكيلوغرام الواحد. وحسب جريدة المساء فإن العديد من الأسر المغربية ستكون عاجزة في غضون 3 أشهر القادمة عن شراء أضحية العيد جراء الغلاء الحاصل في أسعار رؤوس الماشية بسبب ارتفاع الطلب وقلة العرض الذي تعرفه بلادنا نتيجة مخلفات الجفاف والارتفاع الحاصل في مواد العلف بسبب التقلبات الاقتصادية العالمية وكذا المغربية.